الريدمي نوت 11 برو هو آخر هاتف عمل له مراجعة من سلسلة النوت 11 اللي راجعت منها 3 هواتف، لكل واحد مميزات وعيوب اللي تلقاها في القناة. لكن اليوم خلينا نتعرف على النوت 11 برو وهل يستحق شراء. وقبل ما نبدأ المقطع ادعموا ببلدكم بلايك للفيديو واشتراك في القناة إن كانت أول مرة تشوفني فيها. كالعادة في البداية شفنا الانبوكسنج خفيف فيه شاحن وكوفر وكتيب تعليمات والهاتف، ونحكي لكم بداية عن السعر. هو 219 دولار النسخة 64 جيجا، أو 245 دولار للنسخة 628 جيجا، أو 255 دولار للنسخة 828 جيجا. الرابط في الديسكريبشن. والأسعار للجزائر، مصر، العراق وغيرها من الدول تظهر في الفيديو، فقط اعمل بوز أو إيقاف للشاشة وشاهد السعر في بلدكم. ونبدأ الآن مع تصميم الجوال اللي يجيب ألوان جميلة مضادة للبصمات، لكنها في الحقيقة تترك أثر نوعا ما. في كل الأحوال راح نستعمل الكوفر أنا، والجميل أنه إطار الكاميرا مو بارز كثير، لكن فيه إطار ثاني للكاميرا الرئيسية اللي يجيب بارز شوي. وبالنسبة للكاميرات، مثل تصميم نسخ النوت 11 مصممة بشكل كلاسيكي وبسيط، حتى الإطار بموضة كلاسيكية مع حواف منحنية بشكل طفيف، والظهر مصمم بالزجاج لكنه ذو ملمس ناعم جدا. ومن أعلى الجوال نلقاو منفذ السماعات 3.5 ملم مع نظام صوت قوة مع مايكروفون، و AR للتحكم في الأجهزة الإلكترونية مثل التلفاز أو المكيف وغيرها، ومكبر صوت. أما من الجهة الثانية في الأسفل نلقى مكبر صوت ثاني، وهذا اللي يعطيني نظام صوت ستيريو جميل جدا مع مايكروفون ثاني ومنفذ شحن USB Type C مع مكان وضع الشريحتين والمايكرو SD أي بطاقة الذاكرة الخارجية اللي عندها تصميم جميل جدا. يبلغ سمكه 8.1 ملم، لكن الشيء اللي أزعجني شوية هو وزن الموبايل 202 غرام، يعني لقيته شوية ثقيل في الجيب، مع معيار IP53 لمقاومة الغبار ورذاذ المياه، يعني ليس مقاوم للمياه، ما تروحش تدير الهاتف في الماء. ومن الجانب نلقاو أزرار الصوت مع زر الباور لتشغيل وإيقاف الجوال. المدمج عليه مستشعر البصمة، وهذا المستشعر كان الأسرع في أجهزة ريدمي لهذه السنة، بحيث وجدته سريع جدا في الاستجابة في غلق وفتح الجوال. أما من الجهة الأمامية عندنا ثقب السيلفي وحواف جيدة شوية فقط كبيرة من الأسفل، بحيث تغطي 86% من الواجهة. والخبر الجميل أنها تحمل طبقة حماية كورنين غوريلا جلاس 5، وهي شاشة من نوع سوبر أمولاد بحجم 6.67 إنش بدقة الفول اتش دي بلس. بالنسبة للسطوع يصل حتى 1200 نتس، والرؤية في الخارج مع أشعة الشمس أو في الإضاءة الساطعة كانت جيدة جدا. ومن بعض مميزات هذه الشاشة أذكر لكم ال Always On Display لرؤية التنبيهات والساعة بدون الحاجة لفك قفل الجوال، مع ميزة وصول التنبيهات بتأثير ضوئي جميل جدا. كما نجد خاصية فتح وغلق الهاتف بالنقر مرتين على الشاشة، وهذا يساعدنا باش نحافظ على زر الباور كما أذكر لكم دائما، مع وجود الدارك مود لعشاقه طبعا، ومعدل تحديث 120 هرتز ليعطينا أنيميشن أفضل، وهو شيء مناسب لعشاق الألعاب مع هذه الشاشة الجميلة. والصراحة الألوان وتجربة الاستخدام كانت أكثر من روعة مع هذه الشاشة، وما حسيت بفرق كبير بينها وبين جهازي سامسونج. والآن خلينا نشوف شوية مع الأداء ببعض الفحص المعمق. نشوف أولا وش موجود على الورق. عندنا معالج ميديا تك هيليو جي 96 بتكنولوجيا 12 نانومتر، نفسه الموجود في النوت 11 اس، مع ذاكرة داخلية من نوع اليو اف اس 2.2 بحجم 64 أو 128 جيجا، ورامات 6 و8 جيجا، مع خاصية الميموري اكستنشن اللي تمكنك من إضافة 3 جيجا رام إضافية، اللي تساعدك في حالة كنت تستعمل الكثير من التطبيقات في نفس الوقت، لكن في الألعاب وكذا ما راح تضيف لك الكثير. وفي أول فحص على الجاك بانش حقق لي 1762 نقطة في المالتي و523 في السنجل، وهو تنقيط مقبول في هذه الطبقة السعرية. أما على منصة فحص الأداء أنتوتو حقق لي 335 ألف نقطة، ولما نشوف التفاصيل نجد الأداء شوي متوازن بين المعالج والرسوميات. على كل حال يبقى الأداء جيد ومقبول. أول لعبة جربتها هي البيس، حيث شغلها على رسومات عالية مع 60 فريم. كانت تجربة جيدة بدون أي تهنيج أو أي ارتفاع في درجة الحرارة. واللعبة الثانية هي الكود، حيث للأسف شغلها لي مع 30 فريم والرسومات متوسطة فقط، وهذا شيء كان مخيب للأمال والعشاق هذه اللعبة. والأداء في المقابل كان رائع مع هذه اللعبة، لم ألاحظ أي لاج، أي ارتفاع في درجة الحرارة، أو أي انخفاض كبير في نسبة البطارية. أما لعبة البابجي شغلها لي مع 45 فريم في جودة البالانسد، أو 30 فريم مع جودة ال HD، يعني أنت مخير هنا. أغلبكم يستعمل السموث، يعني راح تشتغل حتى 45 فريم. وبالنسبة لتجربة اللعب مع جيروسكوب اللي الكثير يسألوني عليه، كانت روعة كما ترون في الفيديو،
الاستجابة كانت جيدة ولم يكن فيه دمج وهمي ملحوظ، كانت حرارة الجوال معتدلة ولم ترتفع كثيرا. أما على البطارية فكان صمودها مقبول وليس مثل صمود نسخة النوت 11 برو بلس 5G التي جربناها سابقا والتي كانت خارقة في نقطة البطارية. ورغم قوة الشاشة إلا أن الشركات لم تدعم اللعبة بفريمات عالية، وهذا ربما بسبب المعالج المتوسط وقد لا يتحمل جهد كبير، وكل هذا بهدف الحفاظ على الجوال لأكبر مدة ممكنة عكس ما رأينا في الإكس 3 برو وغيره. You're about to win. The blue team is about to win. وعن بعض المزايا اللي قد تعجبك في الجوال، ضمن الحماية يوجد فتح وقفل الهاتف بالوجه لكنه 2D شغال في ظروف الإضاءة الجيدة فقط. نجد أيضا الجيم تيربو لوضع الألعاب على مود بيرفورمانس لإشغال الألعاب بسلاسة أكبر. أما ميزة الديال أب هي لوضع نسخة ثانية من نفس التطبيق وفتح حسابين على نفس الهاتف، مثلا حسابين تويتر أو حسابين فيسبوك أو غيرهما. لا ننسى وجود السايد بار اللي ممكن تضع عليه تطبيقاتك المفضلة وتوصل لها بسهولة أكبر، أو ميزة سيكوند سبيس بحيث يمكن لشخصين استعمال نفس الهاتف بشكل منفصل، كل شخص يفتح ببصمته أو بالكود الخاص به، أو يمكنك أن وضع معلومات سرية أو شخصية في الهاتف في الواجهة الثانية. لا ننسى خاصية التطبيقات العائمة اللي يمكن تفيدك في كم مهمة أثناء استخدام الهاتف، وكل هذه الميزات بهدف تسهيل استخدام الجوال. كما زودت شاومي جوالها بأربع كاميرات، الأساسية بدقة 108 ميجا بكسل بمستشعر من سامسونج وفتحة 1.9، أما الثانوية بدقة 8 ميجا بكسل تصور بزاوية عريضة 118 درجة بمستشعر السوني IMX 355، وكاميرا ماكرو، وكاميرا رابعة وهو مستشعر عمق بدقة 2 ميجا بكسل. ونجد من خواص هذه الكاميرا خاصية الذكاء الاصطناعي لتساعد كثيرا في ضبط ألوان الصورة والشاربنس، وحتى وجود الأوتو HDR مضبوط مع الذكاء الاصطناعي ليعطيك ديناميك رينج جيد جدا. ولحسن الحظ جربنا التصوير في ظروف جيدة مشمسة وأعطتنا نتائج أكثر من رائعة. عن تقريب البصري و 2x يمكن الاعتماد على التقريب الرقمي حتى ال 4x، أما البقية حتى 10x لا أجدها تصلح للاستخدام. لكني رغم كل التقنيات شعرت أن الألوان مو مضبوطة بشكل جيد، وكان اللون الأزرق شوية بزيادة في الصور، يعني في الظل تكون الألوان غير مرضية. على كل حال تبقى النتائج جيدة، حتى كاميرا الماكرو تقوم بعملها. أما التصوير الليلي ما أحب أعلق عليه في هذه الطبقة السعرية، فهو مقبول وفقط. أما الفيديو على هذا الهاتف فخيب ظني نوعا ما بتصوير فيديو فول اتش دي مع 30 فريم فقط، لكن عند التجربة كان كل شيء جميل على الفيديو، وكان فقط شاربنس شوية زيادة عن اللزوم، وللأسف هو لا يملك مانع الاهتزاز، وكما قلت الألوان في الظل شوية ناقصة. أما كاميرا السيلفي فهي بدقة 16 ميجا بكسل وفتحة 2.5 تصور فيديوهات فول اتش دي مع 30 فريم، وهي جيدة في هذه الطبقة السعرية، والفيديو كان رائع. وهنا شاومي كانت تحاول تعوض علينا شوي، لكن عليه ملاحظة واحدة، هو أنه جاي مكروبي في الفيديوهات، يعني لما تصور فيديو يعمل زوم. لكن التفاصيل أعجبتني على كاميرا السيلفي أفضل من الريدمي نوت 11، والألوان أيضا جميلة وواضحة، وهي كاميرا سيلفي جيدة. أما عن باقي الخواص هو يجي مع بلوتوث 5.1، شبكة واي فاي بالتقاط جيد جدا، حتى الشبكات التقاط جيد، ولكنها نسخة الفورجي. فيه نسخة الفايفجي اللي راجعناها سابقا على القناة، وعكس نسخ النوت 11 السابقة للأسف هو يحمل مستشعر قرب بالذكاء الاصطناعي فقط، وهي أحد عيوب شاومي، بحيث في بعض الأحيان فقط ما تغلق الشاشة عند تقريب الهاتف من الأذن. غير هذا هو يدعم الNFC، ويجي مع بطارية ضخمة 5000 ملي أمبير مع شاحن سريع 67 واط يشحن 51% خلال 15 دقيقة فقط. وتجربتي مع البطارية كانت جيدة في هذه الطبقة السعرية، يعني ما نقول لكم بطارية قوية بسبب المعالج اللي ما يقدم أداء كبير في الحفاظ على البطارية، لكن أدائها جيد جدا مقارنة بهواتف في نفس الطبقة السعرية. واللي أعجبني أكثر هو عدم ارتفاع حرارة الهاتف أثناء الشحن أو اللعب. وأنتم في الأخير قولوا لي رأيكم في الهاتف، الناس اللي اشترته أو جربته، وش رأيكم في الكاميرا، وش رأيكم في الألعاب، وش رأيكم في البطارية، وهل يستحق السعر نتاعو؟ ويا سلام، ونتلاقى في حلقة أجمل.